بركيتي، يلا يا لك تسنيم، ليش وقعتي؟ لك تسنيم ليه وقعتي؟ يا ليش وقعتي؟ قومي بابا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. ليش وقعت؟ يا سلامتها سلامتها، جينا من يا ليش عيونك راحوا يا الدكتور؟ لازم تديروا بالكم عليها كثير، دللوها. لك اشبه اشبه البنت. ايه لا، طبت على راسها، يعني بده يروح البصر مؤقت، يعني بترجع بتشوف لحالها قال. عن جد؟ ايه يا دللوها كثير وديروا بالكم. اسينات حبيبتي، كل هالاكلات اليك؟ كل هالاكلات اليك؟ طب هاتي وحده، هاتي وحده يا اسينات. اعطيها لماما. اعطيني وحده. اعطيها بابا حبيبي، اعطيها. تبعتيني هون تلي في خيارة. عطتني خيارة. كلي كلي المشمشة، كلي كلي المشموشة. في روحة على الحديقة، ما في روحة بابا، بدي اروح، انا عندي شغل، بدي اروح على الشغل، ما في روحة، ما بدي اخذكم العبكم. جيبوا الطابة تبعكم، جيبوها، انا اشتريت لكم طابة مشان تلعبوا فيها برجلينا هون. الا بده يروحوا على الحديقة بده ياخذوا الطابة مشان يلعبوا فيها. هاتي هاتيها، جيبي لي، جيبي لي ابعجة، هاتي ابعجة الطابة. هي الطابة لمين؟ طيب هي الطابة لكم، انا جبتها قلت لكم تلعبوا بالجنينة صح؟ الحديقة ما فيها بابا. هلا بدي اعيف الطابة عندي بالسيارة أمانة. ليش؟ ما انت بتضل بالبيت. هاتيها لك، هاتيها. يا يا طلش عم يقتلوني مؤيدة، انا بتعصب منكم بالاخير. ها؟ خذن خذن شوي، عندي حل بابا. خذن شوي على الحديقة ورجعوا. شلوني معكم؟ ما حدا راح يحسن يوصل. اسينات تتوصلي شيء؟ اسينات ايه؟ الاولاد الا بده يروحوا يلعبوا بالحديقة. طيب ايش بدنا نساوي؟ عندك حل؟ بدنا ناخذهم. انا ما راح اخذهم. يا ليش ما ياخذكم؟ انا ما راح اخذكم، مش ما بي. بيقولوا ايه، شفتي؟ بيقولوا ايه؟ بابا ما بي، ما بي، انا اليوم مزعوج معصب منكم كثير، انا ما بدي اخذكم. لو بابا ما سوينا لك شيء. لا عم تساووا كثير، ما بسمع. لا عم تهدوها انتم، ما بقى في روحها، خلص بدها تضلوا بالبيت. لكن طلعوا طلعوا تقوى، تقوى رقبتها عم توجع، وين بدها تروح؟ وطلعوا شد رقبتها عم توجع، طلعوا بدها تلعب بالطابة كمان. صار لهم ساعة بتقدروا. قولوا لها سلامتك يا تقوى. سلامتك، يلا بركي عزي، بركي اول وحده انت. هي اصلا رقبتها عم توجع، بدها تروح اول وحده، خلص معلش خذهم كرمالي. ما في ما في، هلا بده يضلوا بالبيت وبدي ابعت الطابة، هاتوا الابعاد، قلت لكم ما في، خلص ما في. بركوا عالين بالبيت، ما عم تبركوا عالين انتم، ما عم تسمعوا. بطلنا نعيدها، يلا بطلنا نعيدها. لا عم يعيدوها كل مرة بيقولوا لي بطلنا نعيدها، عم يعيدوها، خلص ما بقى في طابة. لا بعجل الطابة، ما في، خلص بتضلوا بالبيت. بطلنا نعيدها، يلا دي طالعنا كرمالنا كرمالنا. على الشغل، بركوا يلا بركوا. بركوا بدي اروح على الشغل، بدي اخذ الطابة معي. ايوه يلا روحوا البسوا خلص كرمالي دي روحوا. خلص كرمالي؟ ايه كرمالي، يلا دي اعطيهم الطابة يلا. كرمال ماما هالمرة ها؟ يلا ماشي انا بفرجيكم بس بدي اعاقبكم بالاخير. يلا دي روحوا دي روحوا يلا. يلا خلص عيفوا الطابة هون على الزي، روحوا البسوا يلا. لا بدنا ناخذها. خدوها معكم، يلا خدوها معكم، يلا دي روحوا. يلا هي كيفوا تروحوا تلعبوا. تعوا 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 لكم، تعوا تعي تقوى. الاولاد يركبوا سيارة، يلا تعوا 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 لعندي، تعوا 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 اركبوا، يلا حبيباتي اركبوا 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 اركبوا، يلا اركبوا لنروح. وين الطابة؟ ورجوني الطابة. يلا ماشي يلا رايح اسكر، يلا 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 ايدك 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 ايدك، باي. تفضل. يلا دي انزلوا، يلا جايبين طابتكم معكم؟ يلا يا روحي يا روحي يا روحي. يلا دي بلشتوا التحدي، يلا دي بلشوا. يلا ماشي ماشي، دي يلعبوا دي يلعبوا، يلا يلا دي زتوره لبابا، زتوره لبابا، يلا يلا هوبا هيك هيدا زتوها هيك. يلا طارت، يلا دي دي يلا زتي لها لاسينات، زتي لها لاسينات. أتينات يا روحي. وين راح بابا؟ وين راح بابا واسينات؟ تسنيم عفوا تسنيم راحت مع بابا مو؟ هلا رح نعمل مقلب بماما ماشي؟ انا بقول لك تسنيم عم تشوفي الطابة شوطية، تقولي لي بابا انا ما عم بشوف الطابة، ماشي؟ ماشي. جاهزة انت؟ ايه. بس ما تخليها تعرف انه عم نعمل مقلب بماما، ماشي؟ okay؟ جاهزة؟ يلا. أتينات خلي لي كبوتي. لك. لك كبدي، أبوس قلبك أنا. يلا زتيلة زتيلة يا يا هي يا تقوى. يلا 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 دي زتيلة زتيلة زتيلة. يلا تقوى زتيلة، لا تقوى عم تستناكي. يلا نحن جينا جينا، رحنا شربنا مي وجينا. عن جد؟ يلا دي بلشوا. شو عم بحكوا هدول؟ هدول عم توت وهيك مع بعض. يا يلا دي دور بابا، دور بابا. يلا زتولو زتولو لبابا. يلا. يا سلام يا سلام، تعالوا خذوا الطابة مني، تعالوا لاشوف. هي تعالوا تعالوا خذوا الطابة. ما بصير، حطيها بالارض برجلك، برجلك برجلك برجلك، ما بصير. جيبيها بابا، جيبيها. يلا بابا يلا. هي يا تسنيم ليش وقعت؟ لك تسنيم ليه وقعتي؟ تسنيم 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 ليه وقعتي؟ يا تسنيم شوطي لها، لا شوف شوطي لها الطابة، شوطي لها. ما تشوف الطابة. ياي ما عم بتشوف الطابة. لك وين هي تسنيم؟ ياي ما بقى تشوف البنت قدامها، ما بقى تشوف. تسنيم عم تشوفيني؟ لا ما عم تشوف. عم تشوفيني؟ طلعي علي. لا ما عم تشوف البنت. يا ما عم بتشوفي لبابا؟ قصة للبنت يا على لازم قلبي. تاخدها على المستشفى. خدها خدها على ناخدها على المستشفى. الدكتور، ناخدها على الدكتور. تعي بابا تعي لشوف، تعي. يا طبت على وجهها ما عاد تشوف. بسم الله. يا قصة وانت ليش هيك ما بشوف؟ لك عم بقول لها شوطي الطابة ما عم تشوفها. يا ايش بدنا نساوي هلا؟ طلعي قدامك، طلعي. ما عم بتشوف، ما عم بتشوف. امسكها كويس، امسكها كويس، امسكها كويس احمد، امسكها كويس. ناخذها على المستشفى هلا، ناخذها على امسكها، امسكها كويس. ناخذها على الدكتور. يا قلبي ان شاء الله. طيب انا رح اضل مع البنات هون بالحديقه لبين ما انت تجي. هون انا بس هيك اخذها على الدكتور واجي. يلا. برافو. ما شايفين شايفين شيء. برافو عليك، نجحت الخطة. صبي 5. يا عيني عليك، هذه 5. ايوه هيك بدي اياكي، نجحت الخطة. هلا ماما عم تلعب هنيك هي والأولاد، عم تطلع عليهم، شايفتيها كيف؟ ماشي. هلا انا رح الزق لك عيونك، اقول مشان ناخذكم على المستشفى ونروح. انت قيلة يا ماما ما عم بشوف، مشان ايش؟ تعرفي ليش؟ مشان تدللك وتطعميكي اكلات حلوة وتلعبك بالطابة، ماشي؟ تمام. هي خطة حلوة وناجحة، ماشي. هلا رح الزق لك عيونك انا واخذك، هلا لزقت لها عيونها مشان ايش؟ ناخذها على المستشفى، okay؟ ما تعملي حالك عم بتشوفي، خلي الخطة تنجح، ماشي؟ يلا هاتي الزق لك عيونك تحت، ما تطلعي من، لا تشيلي اللزقايه، ها عفلك زيقة من تحت هيك. ها ايوه هيك هيك نظامية كويس. ماشي بابا بشيل لك اياها انا، بمشيكي هلا، ماشي؟ خلي يدللوكي شوي. استنى بحط لك. شلون هيك تسنيم؟ طمنيني ايدك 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 يا شوف. هيك. يا سلام. 10 numara. كويس. هلا نكمل الخطة، ماشي؟ ماشي. بس بدك تشوفي بتعملي هيك، طلي، حاولي تطلعي من تحت هيك، تشوفي من تحت شوي. ايوه هيك، بس ما تفرجيها لماما انه عم تشوفي، ماشي؟ يلا تعي ننزل، تعي ماما هنيك قاعدة تلعب الاولاد، تعي الحقيني الحقيني، ساوي حالك. يا سلام تبارك شو عم تلعب بالطابة. يا سلام، ياي تأخروا بابا وتسنيم تأخروا. لك نحن اجوا. ياي تسنيم، تسنيم ايش صاير معك تسنيم؟ يا سلامتها سلامتها، جينا من ياي ليش عيونك راحوا؟ يا الدكتور لازم تديروا بالكم عليها كثير، دللوها. لك اشبه اشبه البنت. ايه لا، طبت على راسها، يعني بده يروح البصر مؤقت، يعني بترجع بتشوف لحالها. قال الدكتور. عن جد؟ ايه قال دللوها كثير وديروا بالكم عليها وتطعموها اكلات طيبة وكل شيء، صح تسنيم؟ قولي لي ايش قال الدكتور؟ مو قال الدكتور دللوني؟ دللوها الدكتور، لا بقى تعذبوها. سلامتك يا تسنيم، سلامتك. هاتوا الطابة لتسنيم، يلا حطوها عند اجرها خلي تشوطها، جيبوها لاشوف. جاي حطوا لها هي قدام اجرها خليها تشوطها الطابة. تعالوا قال الدكتور دللوها، جيبوا لها الطابة، يلا. انت بس شوطي. سلامتك. 1 2 3 شوطي. برافو، حطوا لها اياها خلي تشوط، يلا. شوطي. شفتي ما عم تشوف، هلا هيك ما عم تشوف، بس تشوط الطابة. تعالوا نلعبها بالجوج حالات كمان، يلا. يلا ده. يلا. مشوها مشوها، على مهلكن على مهلكن، ها مشوها. لا تروحوا لبعيد، هي ما عم تشوف قدامها، مربوطين عيونها. مسكوها كويس، مسكوها. هلا ايش بدنا نساوي هيك؟ لازم ناخذها على الدكتور. لازم ناخذها، يلا امشي امشي ناخذها على الدكتور. 100 مرة بقول لك ديري بالك عليها، تعالوا ابركوا هون على الكرسي. مو كانوا عم بيلعبوا، مو كانوا عم بيلعبوا هن وانت كنت عم تلعب معهم، اشي هي لحالها كانت عم تلعب. طيب يلا ايش بدنا نساوي؟ خلص ياي ما عم بتشوف، طلوا طلوا، ياي لك ما عم بتشوف. لازم ناخذها على الدكتور. مسكوها كويس، مسكوها. بركوا بركوا. حسبي الله ونعم الوكيل. بقول لك ديري بالك على الاولاد، ما بتردي علي. يا ترى ما عم بتشوف شيء. تسنيم حبيبي عم تشوفي شيء؟ تعي تشوطي الطابة، تلعبي خلص هلا. هلا هي شايفتيها، هي مين هي قدامك؟ شايفتيها لنيسو؟ وين نيسو؟ شايفتيها شيء؟ ما في شيء، ما شايفتها. اسينات اختك قدامك، اسينات اختك. يا نيسو قدامك. شايفتيها شيء؟ عسول هذا عسولي. قربت قربت لعندك، شايفتيها شيء؟ ما شايفتها، لا على التلميس على الريحة. يا عم تلمس، يا عم تلمس عليها تلميس. اعطيني الطابة لتسنيم، هي ولك تسنيم اختك وقعت. هي الك صارت، خلص عيفوها عيفوها. ياي لك ما عم بتشوف. ما بقى في الك شيء. ياي اختك، لك اختك ما بتشوف شيء، جدبة. بركوا جنبها ونسوها، بركوا بركوا. ياي ما ونسوها. بركي جنبها، بركي جنبها. بركي جنبها. ايش بدنا نعمل تاني؟ وين اختها تبارك؟ تعي تبارك لعندها، ليش بدك تسنيم؟ مش اساعدك؟ والله بتاخذوها على البيت، بتطعموها اكلات، بتدللوها، مو هيك؟ ايه لكن هلا انت شايفه اسينات جنبك؟ يا جنبك ها اسينات، شايفتيها شيء؟ شايفتها يا على قلبي، ايش سوينا؟ ايش سويتي؟ يا عم تلمس، عم تلمس، يا عم تلمس عليها تلميس. ايش سويتي لتسنيم؟ ايش سويتي؟ طيب هي اللي قدامك، مين اللي قدامك؟ مين؟ هي لمسي عليها، شوفي بتعرفيها؟ لمسي عليها بتعرفيها؟ تعي تعي لنشوف. لا مو هي. هلا بحط ايدك هيك على وشها، اذا عرفتيها برافو عليك، كون انت ذكية. يا قلبي تعي. تقوى. طيب وهي؟ تبارك. لا ما هي تبارك، هي بابا. هاي اترك انت بدالها شوي. وهي مين؟ لا هي ماما. مين هي؟ ماما. يلا دي امشوا لحتى نروح على البيت نشوف ايش نطعميها لتسنيم وندللها. ندللها، ندير بالنا عليها، ناخذها. خدي الطابة، شوطي. طالع دي خدي الطابة، يلا. شوطي بنتي، شوطي انت بس شوطي، يلا لك لا تركضي بتوقعي، ما عم تشوفي قدامك. ياي ما عم تشوف قدامها، طلعوا طلعوا شو عم تمشي. طيب ايش نسوي هلا؟ لازم ناخذها على الدكتور. انا اتصلت على الدكتور. رجعوني رجعوني. ايش صار معكم؟ ايش صار معكم؟ اخ هلكت هلكت وانا شايله تسنيم. يا قال الدكتور، ايش قال الدكتور؟ لازم تديروا بالكم عليها وتدللوها، وايش ما بتقول لك لا تشيلي على عيونك، عيفيها هيك على عيونك. لازم تدللوها كثير وتديروا بالكم عليها. ماشي، وايش تطلب لازم تجيبوا لها. تمام ماشي. جيبوا لها لكن مي، جيبوا لها مي. جيبوا لها مي، جيبوا لها مي، يلا تعال. ايه جيبوا لها مي، ايه جيبوا لها مي. بركي تسنيم، بركي. تعي بركي هيك، بركي بركي، لا تسوي شيء. جيبوا لها مي، جيبوا لها اكلات. ديروا بالكم عليا. ايه يلا ماشي. دير بالك عليا، دير بالك. هاي بابا تسنيم، تعي. شربوها مي، شربوها. شربوها. يلا دس قوة قوة. يلا تسنيم، امسكي امسكي الكاس، امسكيها. لك ما عم بتشوف، ما عم بتشوف، قرب لها اياها لعندك. ها بشربها، شفتي شلون يا مو انا حسيتك كذابة. لا لا ما هي كذابة، ما هي كذابة، ما بتشوف. انا ما بعرف ليك قلبي محسسني انه كذابة. اعطيني المي، اعطيني المي. هي حسيتك كذابة طبعا. يا يا طلعت كذابة يا. كشفتك يا لك طلعتي كذابة؟ لا هلا هيك فسدتي لنا الخطة انت. ياي متفقين علي؟ يا قتلوها قتلوها يلا. لا رجعت رجعت حطت الغماضات عيونها. معلش بس بابا بس بس وقفي. يلا خلص. ليلى ليش وقفي؟ ليلى ليش عملنا الخطة انا وانتي؟ وقفوا بركوا عزيز علي. ليش هيك عملتوا الخطة هيك ورعبتوني؟ بس أنا عرفتك من الأول كذابة. تسنيم قالت لي ما ماما ما عم بتدير بالها علي، ما عم تلعبني وما عم تحبني وما بعرف ايش، حكت لي قصة طويلة عريضة، قلت لها تعي اعملي حالك هيك بتدللك، شفتي شلون دللتك؟ دللتك في الأخير كتيت لك مي كشفت كذبتك. بس بالأخير كشفت الخطة يا كذابة، في حدا هيك بعمل مع أمه؟ لا توبة، لا توبة. في حدا هيك بعمل مع أمه؟ شوفي حتى أسينات زعلت عليك يا أسينات. يا بس شلون كشفتك؟ ليش خليتيها تكشفك؟ ليش؟ هيك. انا سامي عرفت حالك انت ما كشفي عيونك، رشتك بالمي يا ماما، انا ما عم بشوف، ليش كشفتيني انت؟ يا شايفة؟ يا كشفتك هلا، ليه تفضلي. كشفتك، شايفين؟ يلا يلا اعتذري معلش. مني، يلا يا ماما انا اسفة، ما قصدي. ما قصدي. ايوه. تبارك تعالى. يلا عليكي الف عافية سلام. إيه. ياي على توقع. امدود. انت امدود، انت في حدا لازم يغلبك؟ ما حدا بغلبك. تبارك زعلت كثير على تسنيم صح؟ زعلتي علي؟ زعلت علي كثير. لكن كلهم زعلوا علي. يلا ماشي، هالمرة ما مشت عليكي، مرة ثانية بنعمل خطة جديدة بتمشي على ماما، ماشي؟ يلا. لازم نظبط خطة أنا وأنتو يا أولاد كويسة تكون، ماشي؟ ياي لا ما بدنا نرعب ماما علينا. بالعكس لازم نعمل خطط وننفذ خطط أنا وأنتو. نعمل مسلسلات. شوفوا شوفوا امدود، شوفوا امدود. يلا يا امدود. يلا دي تعال خلص. يلا وصلنا معكم لنهاية الفيديو. اشتركوا بالقناة، حطوا لنا like واشتركوا بالقناة إذا ما نكون مشتركين. بدنا قلب كبير قولوا لهم. يلا وزتوا لهم بوسة. bye. قولوا لهم سلام. جاي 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 شوف أسينات. سلام أسينات. أبوس قلبه أنا. bye.